لله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا في اسم الحلقة الحوار. أنا الشيخ دلوار حسين الأزهري النقشبندي، أستاذ تفسير اللغة العربية وعلوم الإسلامية بمعهد نور الرادية ميدان إندونيسيا. اليوم معنا الطالب المجتهد الصالح محمد يزيد الطافي. أهلا وسهلا بك يا يزيد، السلام عليكم. وعليكم السلام والسلام. أهلا بكم. اسمحوا لي أن أعرف نفسي. أنا محمد يزيد الطاف، الطالب الفصل الرابع العالي لمعهد التربية الإسلامية الحديثة نور الرادية، وجئت من مدينة الأقصى. أيوة الحمد لله، كما عرفنا عنك كما أنت تعرفت. أيوة يا يزيد، هنا في هذه الأيام أنت كنت في الامتحان، كيف تمتحن؟ الحمد لله قد انتهيت من الامتحان، وشعرت أنني قد كتبت امتحانا كثيرا، والحمد لله أشعر بالراحة الحمد لله. أيوة، أنت كتبت الامتحان وكثير من المواد كان معك في هذه المرة. كيف ترى النتيجة؟ أنت تكون من الممتازين أو تكون من الجيد والجيد جدا؟ كيف، ما رأيك؟ الحمد لله، يمكن بعض النتيجة قد رأيته، ولكن بعض الآخر لم أره، وبذلك فربما تقريبا إن شاء الله سأكون ممتازين إن شاء الله. يا رب آمين. الله تقبل الله منك والتوفيق والنجاح يا حبيبي. الله يجعلك من الممتازين في الدنيا والآخرة. الحمد لله، جميل جميل الحمد لله. هنا في معهدنا، في معهد نور الرادية، هنا منهجات، صح؟ منهج الأول علوم الإسلامية، دراسة الإسلامية، والثاني دراسة العصرية. وفي تقريبا يكون المواد علوم الإسلامية أكثر من 10، وتقريبا المواد علوم العصرية تقريبا 10 أو أقل. كيف ترى هذا؟ هل يصعب معك أو يسهل؟ الحمد لله، نعم، قد عرفنا جميعا يا أستاذي أن في أوله وفي بدايته طبعا شعرنا الصعب، ولكن كما قال العربي للقدماء: جرب ولاحظ تكن عارفا. إذا قد جربنا، قد عملنا يوميا، فربما يكون سهلا لنا، وبذلك الحمد لله كنت 4 سنوات هنا، وبذلك شعرت بالسهل في أعمال اليومية وخصوصا الدراسية في منهجنا. أيوة الحمد لله. هنا أنا أريد أن أعرف أنت ما هي رغبتك في مواد الإسلامية أو مواد العصرية؟ إن كان مواد الإسلامية، ما هي المادة التي أنت ترغب كثير؟ اشرح لنا جيدا ولماذا؟ الحمد لله يا شيخ، كما قلتم أنني أرغب كثيرا في الدراسة الإسلامية خصوصا باللغة العربية. لماذا أحب اللغة العربية؟ لأنني شعرت أن اللغة مهمة جدا، وهي تكون مفتاح لجميع. مثلا إذا ندرس اللغة العربية ثم نعرف نحو، نعرف الصرف، ثم المنطق، ثم البلاغة، إذا نقرأ الكتب العربية وبدون الشكل قد عرفنا ما معنى هذا، ما معنى ذلك هكذا، وبذلك اللغة مفتاح لجميع العلوم. هذا الحمد لله. هنا قول واحد أنا أتذكره، قول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، يقول: تعلموا العربية فإنها من دينكم. صح؟ لأن العربية أساس من الدين، ولهذا لكل المسلم إن كان عربي وغير العربي هو حتى يحاول يتعلم العربية حتى تفهم القرآن الكريم كلام الله، وتفهم أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. هذا قال هو لازم، يعني نحن نحاول
نفهم بالعربية. طيب. الآن بلغة العربية هنا أنا أريد أعرف عن رغبتي، كيف هل ترغب في النشيدة، الأنشطة النشيدة كيف بالعربي؟ هل تستطيع تسمعني شيء؟ الحمد لله كما قلت يا شيخ أنني أرغب كثيرا في اللغة العربية وبذلك في النشيد أيضا. وفي بعض الأحيان صنعت بنفسي النشيد، فإن شاء الله سأقرأ لكم. أتيتك يا خالقي من جديد، كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني بأنك رب غفور ودود. فالحمد لله. أيوة يا رب، جميل جميل، الحمد لله، جميل يا شيخ، جميل النشيد، صوتك جميل، الله يبارك في صوتك. آمين. الحمد لله. أخيرا أنا أريد أسألك، بعد 3 أيام أنتم تسافروا إلى البيت صح؟ عطلة سنوية، ممكن تبقى في البيت 3 أسابيع، 21 أيام تقريبا. كيف تقضي الأيام في البيت؟ فإن شاء الله شيخ سأقضي العطلة في البيت مع أسرتي. فيمكن أول عمل سأعمل أساعد أسرتي في مشغولهم، ثم إذا وجدت الفرغة من الوقت سأقرأ الكتب، وذلك من هوايتي أقرأ كتب متنوعة. أيوة الحمد لله. أهم شيء لا تضيعوا الأوقات في اللعب واللهو والتلفزيون، تستغرقوا وقتكم في الله سبحانه وتعالى في ذكر الله. أول شيء العبادة، والثاني الكتب، لأن أنتم طالب العلم. الطالب العلم مسك الكتاب نجح، وترك الكتاب ونسي الكتاب فشل. أنا هو وعد قول الوعد، ولهذا أنا أنصح لكم، أقول لكم لا تنسى الكتاب، وإلا الكتاب ينساك. هذا إن شاء الله خير. بارك الله فيك. إن شاء الله اللقاء الأخير بعد انتهاء العطلة. السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخ.